الله الله على الجمال وعلى الروايح الحلوة، ويا روايح الزمن الجميل هفهفي بروايحنا الحلوة وبحاجتنا الأصيلة. يلا بينا نرجع لأكلنا الأصيل وحاجتنا الأصيلة بتاعت زمان، أيام اللمة والعيلة وأيام القعدة الحلوة. عملنا النهاردة حاجات تحفة كلنا بنعشقها، وطبعا في الشتاء ده لازم نقعد كده ونولع الفرن ونلم ولادنا حوالينا ونعمل الجمال الحلو اللي مطلوب مننا ده، وغالي والطلب رخيص. وطبعا اي حاجة يطلب مني حاجة من عينيا وهعملها له. يلا بينا نشوف الجمال ده اتعمل ازاي، والروايح الحلوة ولا الطعم ولا الطراوة ولا الأصالة ولا الحاجات الحلوة اللي في الحاجات اللي بنعملها. يلا بينا نشوف عملنا طريقة الجمال ده كله ازاي. يلا بينا نسمي بالله ونصلي على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. عندي النهاردة دقيق يا حبايبي، شوية من الدقيق، يعني ما تتقفيش على كمية من الدقيق، اعملي كيلو اعملي نص. أنا عندي دول حوالي 2 كيلو من الدقيق. هعمل شوية قرص محترمة أو قرص روايحها من الأصيلة اللي احنا كلنا بنعشقها. يلا بينا نشوف هنحط ايه بقى، والجمال اللي معانا كله النهاردة ده ايه. انا حطيت كيس بيكنج باودر، وكان عندي هنا كيسين لبن باودر. لو مش عندك دول مش اساسيين ما تحطيهمش، بس هم كانوا موجودين عندي فقلنا نعزز الطعم شوية ونحطهم يدولنا طعم حلو. حطيناهم. طبعا الكيس البودر بيبقى حوالي معلقة كبيرة او حوالي معلقة كبيرة من بتاعة الاكل، يعني معلقتين. وعندي هنا جبت بقى شوية شمر حلوين كده، نقيتهم ونضفتهم وخطيتهم وخدتهم تحميصة سريعة في الطاسة على النار. خلي بالك يتحمصوا لحد ما ريحتهم تطلع بس. وهنا حطيناهم عفوا، معلش يا حبايبي الجو برد. وهنا حطينا كمان معلقتين 3 من السمسم. كده انا بحط بايدي، بس انا بقولك ايه المعيار بالمعلقة. ومعلقة كبيرة من الخل. وهنا حطينا كل المواد الجافة بتاعتنا، ولسه هنحط معلقتين ولا 3 من السكر العادي بتاعنا بتاع الشاي، اللي هو سكر الحبيبات. هنحط كده سكر كمان معانا. طبعا الجو برد وكل الناس معظمها عندها برد، يعني الجو ساقع قوي. هقلب بقى الحاجات الحلوة اللي انتوا شايفينها دي كلها مع بعض، اقلب المواد الجافة حلوة قوي. وهنا هكون خلاص مستعدة ان كل حاجة اتقلبت واتغلفت في الدقيق. السمسم مغذي، الشمر حلو قوي ومريح للمعدة، وطبعا فايدته جميلة قوي. حطي لي ولادك وعرفيهم الروايح والحاجات بتاعتنا الحلوة دي، الحاجات اللي احنا طول عمرنا بنحطها في العجين. كده خلاص. انا هنا بقى عندي كمان حوالي كوباية من السمنة على كوباية من الزيت، وهنزل بهم بقى واحدة واحدة كده. هتغلفي الدقيق بتاعك كله بكمية الدهون اللي عندك، تعمليهم كده وتبسيهم، مش بس جامد قوي او هتبقى دسمة قوي، لا، احنا هنغلف الدقيق كله عندنا بالسمنة الحلوة دي. احنا مدفيينها، مش مقدوحة ولا حاجة، لا، سمنة يدوب سايحة ودافية. كل الحاجة اللي عندنا طبعا بحرارة المطبخ، او انت تدفيها لان الجو برد قوي عشان الحاجة ما تغيبش معاكي في التخمير. فاحنا عارفين الجو برد، فكل حاجة معانا تبقى دافية. كده هنزل بقى دبستهم شوية حلوين كده، اغلف الدقيق كله. وهنا خلاص خلصتهم وبسيتهم زي ما انتوا شايفين كده. بقت كل حباية من الدقيق متغلفة بالسمنة. كده هتعملي ايه تاني؟ هننزل بقى بيهم هنعجنهم عجنة حلوة قوي. هنحط طبعا الخميرة، انا عندي هنا مكعب من الخميرة البلدي بتاعت الافران. انا حطيتها على معلقة من السكر وعلى شوية مية دافية، ونزلت بيهم على العجين زي ما انت شايفة كده. وهنا عندي كمان لبن حليب دافي. هنحط بقى لبن حسب العجن بالراحة، واحدة واحدة كده لحد العجينة بتاعتنا ما تتعجن معانا كويس جدا. كده بقى هننزل يا حلوين فيهم عجن حلو قوي. وطبعا مش هنعجنهم واحنا واقفين، خديهم في الارض واديهم عجنة مظبوطة كده. انزلي فيهم كده عجين عجين حلو قوي قوي كده لحد ما تبقى عجنتها ملبن كده، ملبن معاكي.
كده خلاص. انا ممكن اقولك مقادير كيلو دقيق. الكيلو دقيق هتحطي نص معلقه بيكنج باودر، معلقتين من السمسم، معلقتين من الشمر المحمص، وهتحطي كمان معلقتين من السكر، وهتحطي معاهم كوبايه ونص سمنه على زيت، او كوبايتين، او ممكن تحطي كوبايه سمنه على زيت على الكيلو، لو انت عايزاها ايه مش دسم قوي. كده خلاص هنبدأ بقى ننزل عجن عجن زي ما انت شايفة كده، وهنعجنهم وهناخدهم تحت وهوريكم هعجنها ازاي بصراحة. وعندك الحليب حط حبة بحبة، ما تحطيش مرة واحدة. كمية السوائل دي ما اقدرش احكم لك عليها، لان في دقيق بيختلف بياخد سوائل قد ايه، فانت انزلي بالسوائل واحدة واحدة لحد العجينة ما تبقى حلوة معاك. بصوا بقى، الله الله على الجمال، الله الله الله، إيه الجمال عدى الكلام، ريحتها تحفة. خدتها طبعا في الأرض، وواحدة واحدة كده عجنتهم ونزلنا بشوية السمنة اللي فاضلين كده يا حبايبي. بصراحة ريحتهم ملهاش حل بجد، كانت تحفة أوي. كده هننزل بقى بشوية السمنة التانيين، طبعا احنا عجناها كويس جدا. هنا هنغلفها بقى بآخر شوية سمنة كده. انتوا عارفين اني بسيب للعجين آخر شوية سمنة كده، بيدوها ريحة حلوة وطراوة جميلة قوي، بتخلي ريحة العجينة حلوة قوي. في ناس بتعجن بالسمنة البلدي خالص، وفي ناس بتعجن بسمنة بلدي على عادية، اللي عندك اعملي بيه، ما تقفيش على حاجة. عايزة تعجنيها بزيت خالص اعجني، عايزة تعجنيها بسمنة خالص اعجني، متوفر عندك البلدي وهتعجنيها بلدي برضه هتبقى حلوة قوي. بصوا كده العجينة معايا، الله الله، طرية، واخدة راحتها بقى في الحاجة وفي المقادير، واخدة راحتها كمان في العجين، وكمان عاملة زي الملبن معاكي، شكلي فيها بقى زي ما انت عايزة. كده خلاص انا خلصتها. هقلب شوية السمنة كده، الطبق نضيف معايا نضيف اهو من العجين. هقلبها بقى، نغلفها بشوية السمنة الأخارة اللي احنا حطيناهم دول بنغلف بيهم العجينة عشان تبقى طرية معاكي وكمان ريحتها حلو. كده خلاص خلصناهم. هنلمهم بقى حلو معايا كده، ونسيبها عشان تختمر كويس جدا. كده خلاص يعتبر كده خدت مننا عجن حلو. طبعا كمية يعني حوالي ربع ساعة عجن متواصل لحد العجينة ما تبقى طرية في ايدك زي ما انت شايفة كده. يلا لو اول مرة تشوفيني او تشتركي عندي، فعلي الجرس واشتركي عندي عشان يوصلك كل جديد، ويا رب اكون بفيدك بحاجة ولو صغيرة. كده خلاص انا لميتها، بقلبها كده على الوش التاني وبسويها، وهجيب معانا كيس وفوطة وندخلهم اوضة دفا عشان يخمروا بسرعة. كده خلاص يا حبايبي خمروا معايا، وجبتهم كورتهم كور صغيرة كده قد البضاية كده، انا عايزاهم مش حجمهم مش كبيرة. وكده يلا نشوف هنشتغل وهنعمل فيها ايه. طبعا انا كورتهم وغطيتهم بكيس زي ما انتوا شايفين كده. كده هبططها بقى، عايزاهم صغيرين مش كبار كده، يعني متوسطين الحجم كده. عندي طبعا هبططها هوريك الحجم ازاي كده، وهرصها في صينية او تفرشي حاجة وترص عليها عشان تختمر تاني. كده انا بططت واحدة كده عادي وحطيتها. عندي هنا جبنة براميلي او جبنة اسطنبولي او اي جبنة عندك، الولاد عايزين فيها شوية محشية جبنة. كده هعمل لها فتحة صغيرة كده، واحط فيها قطعة من الجبنة، وهقفل عليها. يسكتوا؟ لا ما سكتوش. ماما ينفع تعملي منها حاجة تانية او نوع تاني؟ ينفع يا حبايبي، اعمل لكم منها اللي انتوا عايزين. العجينة معاكي حلوة، شكلي فيها زي ما انت عايزة. كده خلاص انا حطيتهم بقى، لازم تغطيهم كده الجو برد عشان الحاجة ما تشقش معاكي من السقعة. وطبعا طالما انت خدناها حلو وعجنها حلو، اعملي اللي انت عايزاه فيها. الجبنه هي زي ما قلت لكم دي جبنه اسطنبولي، بتبقى ناشفه شويه، بتبقى حلوه في المخبوزات، يعني ما بتبقاش طريه قوي. هنا خلاص طبعا هنشكل ونرص جنبنا، وهنشوف هنعمل ايه في الحاجات الحلوه اللي معانا دي. طبعا لما يطلب منك حاجة اعملي لنا دي نفسنا فيها، اعملي لنا دي نفسنا فيها، فلازم برضو نعملها. وكمان عندي ابني ربنا يحفظ اولادنا يا رب، ماشي راجع الجيش بقى، فقلت اديله منها برضو كام واحدة كده يفطر منهم او يتعشى منهم بالليل وهو هناك. يا رب ربنا يفادي اولادنا ويرجعهم لنا بألف سلامة يا رب، ويحمل كل اولادها يا رب العالمين. كده خلاص انا بدأت ايه، طبعا الكلام ده كله كان بالليل لان الجو برد، قفلت الشقة وقعدت بقى مع نفسي كده. ولادي يعني دخلوا ناموا، وانا قاعدة مع نفسي كده بعمل
يعني ايه حاجات بمزاج عالي يعني روقان يعني. بصوا كده خلاص انا شكلت شوية كده بططتهم كده، حجمهم واسع شوية وحشيتهم جبنة، وطبعا هنرص في الصينية. وهنا كمان هنشكل حاجة حلوة، اعملي لنا يا ماما منها حاجة تانية. حاضر هعمل لكم حاجة تانية حاضر. عندي برضو الجبنة، عايزة تحشيها عجوة احشيها، عايزة تحشيها سكر احشيها، اي حشوة عندك. ما تقفيش على حاجة بلح متقطع وانت عاملاه بسمنة كده تحطي فيها، ما هي هتتاكل على طول مش هتتركن. عندك يا ماما اعملي لنا منها خلية النحل كمان، عايزين من العجينة دي. حاضر هعمل لكم صينية منها او اتنين خلية النحل، بيحبوها طرية وهشة كده، تنفع معانا تنفع. هنحشيها بقى جبنة، احنا هم طالبين مني النهاردة هعمل لكم حشو تاني، قالوا لا احنا عايزينها بالجبنة. عملنا شوية بالجبنة وعملنا شوية سادة. وهنا هرص زي ما انتوا شايفين كده في صينية، نعمل لهم خلية النحل زي ما هم عايزين. طبعا انت بتعملي على مزاج ولادك. هنا خلصنا رصناها اهو، بخلي بينها وبين بعض مسافة عشان اما بتختمر وتتضاعف بتمسك في بعضها. عندك ايه هتدهني بيه بقى؟ عندي معلقتين من السكر، على معلقة من المية، على رشة صغننة من النسكافيه سريع الذوبان. وهدهنهم بقى ايه زي ما انت شايفة كده تلميعة كده، عشان نرش عليها شوية سمسم حلوين. ما انت حاطه مشروع سمسم جوه وبره كمان يا ولاد، يلا فرحوا الولاد واعملوا لهم كل اللي هم عايزينه. كده خلاص هنحط بقى لمعتها تلميعة حلوة كده، وهجيب شوية من السمسم بقى ونحط على الوش كده، وهنسيبها تختمر كويس جدا في أوضة دفا. وتفرشي حاجة على سرير على أرض، وتفرشي مفرش ولا حاجة وتحطي عليه الجمال ده كله. أنا عندي مفرش من الجلد كده أنا بفرشه وأحطه وبرص عليه العجين. كده خلصت دول فردتهم وكمان شكلت دي. هنكمل باقي الكمية كلها بنفس النظام اللي انتوا شايفينه ده. عملوا لنا 2 كيلو او 2 كيلو ونص من الدقيق، عملوا لك الشوية الحلوين دول. وهوب فرشت المفرش ورصيتهم عليه وحطيتهم زي ما انت شايفة كده الصينيتين خلية النحل والشوية المفرودين. ويلا بقى نسوي. وهوب هوب على الجمال، الله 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 الله، ايه الجمال عدى الكلام. وولعت الفرن بقى وقعدت بقى في الدفا، والولاد يقلقوا ماما ايه الدفا ده انت عامله ايه. بنعمل بقى شوية قرص تحفة تحفة تحفة. عملنا منها السادة وكمان عملت منها بجبنة، وكمان ما زعلناهمش وعملت لهم خلية النحل. صوتك مالي يا ام شروق، ما انا سهرانة للصبح يا ولاد وقايمة بالعافية. بصوا بقى الجمال ده، بصوا قلبها فيه جبنة وكمان طرية من جوه ومقرمشة كده حروفها من بره، بس حلوة قوي يعني طرية. يعني بصوا بصوا طعمها تحفة. شوية الشمر المتحمصين دول عاملين لها طعم حكاية. وهنا بصوا دي طرية ازاي يا ولاد، بصوا بصوا بصوا، طبعا لسه سخنة بتطلع البخار، يعني انا ماسكاها وهي مولعة. بصوا البخار طالع منها ازاي، بصوا قلبها متفتح وكمان حلوة، وكمان في قلبها الجبنة. تتاكل دي مع كوباية شاي ويلا خلاص على كده. اللي عايز بقى يعمل شاي بلبن، اللي عايز يعمل نسكافيه يفطر او يتعشى، شغالة معاكم في كل حاجة. يا رب النهاردة الجمال ده يعجبكم. دف الشقة لو بنص كيلو او كيلو من الدقيق بس يكون الحاجة عندك. ما تنسوش اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله.